المشكل ماشي هو أنه غادي يبقى لنا من بعد 2030. المشكل واش غنديروا بداك الشيء من بعد 2030. واش من بعد 2030 غادي يمكننا نضمنوا استمرار ديال الاستعمال ديال هذه التجهيزات. واش نكونوا صريح كل صراحه، دابا التيران ديال بن سليمان بغض النظر اولا على انه بعيد على الدار البيضاء مزيان، ما ننساش واحد الحاجه بالنسبه للسلطات وبالنسبه للسياسه، هذا راه استثمار خص تلهي الناس باش نكونوا واضحين. كل ما تكلموا في الكره كل مره ما كيتكلموش في المشاكل الاساسيه الاخرى، باش نقول باش ما نعاودش نوهموا راسنا حتى حنا. ولكن نقول لك انا كنعتبر بانه كمواطن كمحب لكرة القدم مزيان مرحبا، ولكن دابا كمواطن ولكن كاقتصادي ما يمكنش ما نطرحش راسي اسئله. لانه الا تكلمنا على الاقتصاد دابا خلينا نساو كل شيء، تكلموا على الجانب الاقتصادي غنديروا استثمارات. باش نرجعوا دايروا نفس النقاش على بالنسبه للمديونيه، غنديروا استثمارات اللي هي ضخمه. انتم غادي تشوفوا دابا راه باينه القائمه، واستثمارات اللي جلها غادي نمولوها بالمديونيه. والسؤال الكبير والعريض اللي كيبقى مطروح هو ماشي من دابا الى كاس العالم، اي من دابا الى 2030، ما بعد 2030 شنو هو المآل ديال هذه الاستثمارات؟ لانه المديونيه هي ما كاينش فيها النقاش، خصك تردها. السؤال اللي غيبقى هل الاستثمارات اللي درتيهم هو داز نهار العرس، دازت الحفله ديال 2030. ايوا نقول لك لان بهذا الشيء هذا غير ايضا موضوعيا كاين عندنا تجارب على الصعيد الدولي، انه كاين دول متعدده اللي نظمت كاس العالم. كاين افريقيا الجنوبيه، في افريقيا كاين بلدان اخرى في الشماليه مثلا الارجنتين والبرازيل، كاين في اوروبا ميم لاغريس. تجارب كاينه قبل. اش كتقول؟ راه الا شوف مثلا البرازيل، قلت البرازيل راه كارثه، الاستثمارات كل افريقيا الجنوبيه كارثه. اليونان لا غريس كارثه. كتعرف انه جزء من الازمه اللي عاشت اليونان من بعد في 2007 8 الاخيره راه ولا من بعد راه راجعه للاستثمارات الغير منجديه اللي دارت من دارت لي جو اولمبيك ديال اللي ما قبل. اذا انا اونكور بكل صراحه ما باغيش نجي في واحد الموقع اللي من دابا كيف تيقولوا غير نقول الاشياء اللي هي غير متفائله، كيف تيقولوا نخسر الكلام. انا واعي بانه خص تخلي الناس شويه تحلم، خلي الناس مزيان، ولكن ما يمكنش انا الا طرحتي لي السؤال ما يمكنش ما نقولكش بانه هادو استثمارات اللي خذ من ستاد حسن 2 ديال بن سليمان الى الاستثمارات ديال الطرق ديال القطار وديال التحتيه الى اخره كلها اللي غادي تكون، راه مشكل كبير وعريض غادي تطرح من بعد. لانها أنا موضوعيا المقومات ديال الاستعمال ديالها من بعد 2030 بصفة دائمة بصفة مربحة، هاد المقومات هاد الشروط ما كايناش اليوم. يعني ما عرف من بعد، ولكن اليوم راها ما كايناش. حنا كنشوفوا وهذا كيف قلت لك راه المشكل ديال الاستثمارات ماشي غير الاستثمارات دابا هذه. دابا تنقول كان الاستثمارات اللي كانت منذ 20 سنه. شو مثلا بحال دابا ملي كتشوف لي زوتوغوت راه تقرير عاد هذه يومين و3 ايام كتعرف بانه الشركه المغربيه ديال طرق السياره راها كتعاني من واحد الوضع مالي خانق، عندها مديونيه تعدت 40 مليار. علاش؟ باش كتقترض كتدير استثمارات في لي زوتوغوت اللي غير مربحه اكثر من 500 كيلومتر. هذا اعتراف ديال المسؤول ديالها، تقول بان ما عندهاش الشروط ديال المردوديه. اذا كتقترض كدير استثمار اللي ما كيردك والو، هاك في المأزق. هذه اعطيتك مثال، هذا نعطيك 20 30 ديال الامثله بلا ما نعاود نقول لك الكتاب اللي خرجت السنه الماضيه كنعطي امثله متعدده ديال هذا الصنف ديال ما يسمى بالمشاريع الكبرى اللي بغض النظر على واش هي عندها جاذبيه ما عندهاش الى اخره، ما عندهاش المقومات ديال الربحيه المردوديه الاقتصاديه ولا اجتماعيه وماليه. اذا هذه الاستثمارات كيف هي
كنشوفوها دابا ماجيه بالنسبه ل 2030، خلينا دابا 2025 اللي كان، ولكن هاد الاستثمارات اللي ماجيه في افق 2030، السؤال الكبير هو هذا: واش هي استثمارات عندنا الامكانيه باش نضمنوا لها استغلال مجدي من بعد 2030؟ المشكل ماشي هو انه غادي يبقى لنا من بعد 2030، المشكل واش غنديروا بداك الشيء من بعد 2030. واش من بعد 2030 غادي يمكننا نضمنوا استمرار ديال الاستعمال ديال هاد التجهيزات؟ واش نكونوا صريح كل صراحه، دابا التيران ديال بن سليمان بغض النظر اولا على انه بعيد على الدار البيضاء، لانه بعيد على الدار البيضاء، نكونوا واضحين، واخا انه غتجيب التي جي في ودير راه بعيد. بالغير هادي دابا اليوم قل لي الله يخليك كتشوفوا لي ماتش ديال الكره عاديين ديال ليكيب لي زيكيب ديال البطوله الوطنيه، واش كتشوفوا التيرانات عامرين؟ دابا هنا كنتكلموا على التيرانات اللي قائمين وبالشروط اللي هي زعما في متناول كيف العديد. غادي تزيد انت غادي تجيب دابا ستاد دي ستاد اللي غادي يضاعفوا الامكانيات اليوم، اللي فيه 20,000 غيرجع 40,000، اللي فيه 40,000 غيرجع 80,000 الى اخره. نقول خصني شي واحد يفسر لي شنو غادي يمكن يتغير من دابا ل 2030 اللي غيجعل انه الناس اللي قضيه ديال القدره الشرائيه نكونوا واضحين، الناس اللي ما عندهمش الامكانيه باش يخلص 20 او 30 درهم اليوم في التيران اللي راه قبالته قدامه ما كيمشيش لانه ما عنديش باش يخلص 30 40 درهم كل نهار الحد، غدا غادي يقبض الترا ولا يقبض الكار ويمشي لبن سليمان. خص 100,000 ماشي واحد جوج 10,000 20، خص 100,000 اللي غيمشيو ويخلصوا يمكن 40 50 60 درهم. كيف